سبحان ملك القدوس سبحان ملك المعبود سبحان ملك الموجود سبحان الذي لا ينام ولا يموت ولا يفوت أبدا سبح القدوس ربنا وربك الملائكة والروح سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله الموجود لا إله إلا الله المعبود لا إله إلا الله الباقي لا إله إلا الله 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 إله إلا الله لا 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 إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد الوجود إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وعليها وبها نبعث إن شاء الله تعالى برحمة الله وكرامه الآمنين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم جزاء الله أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيت الكرام خصوصا جماعة تراويح مسجد صلة الرحمة ببركة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم يا مولانا يا معبود يا ذا الجلال والإكرام اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وبارك وسلم ورضي الله عن كل صحابة رسول الله أجمعين آمين يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا أرحم الراحمين يا مجيب السائل استجب دعانا الحمد لله رب العالمين حمد الشاكر الحمد الناعمين حمدا يفيد ما يكون مجيدا
يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك على نفسك ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجنا بها من جميع الأهوال والآفات وترضى لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إنا نسألك إيمانا دائما ونسألك قلبا خاشعا ونسألك علما نافعا ونسألك يقينا صادقا ونسألك عملا صالحا ونسألك دينا قيما ونسألك خيرا كثيرا ونسألك عفوا والعافية ونسألك تمام العافية ونسألك الشكر على العافية ونسألك غنى عن الناس اللهم ربنا تقبل منا وضوءنا وصلاتنا وصيامنا وقيامنا ركوعنا سجودنا وقعودنا تسبيحنا تهليلنا قراءتنا وتخصنا تعبدنا تضرعنا تمن تكسرنا يا الله يا أرحم الراحمين وصلى الله على خير خلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك رضاك الجنة نعوذ بك من سخطك النار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك رضاك الجنة نعوذ بك من سخطك النار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك رضاك الجنة نعوذ بك من سخطك النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم بسم الله الرحمن الرحيم نويت صوم غد أن أدعو فرض شهر رمضان هذه سنة لله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم نويت صوم غد أن أدعو فرض شهر رمضان هذه سنة لله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم نويت صوم غد أن أدعو فرض شهر رمضان هذه سنة فرضا لله تعالى صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى